الصلاة والسلام عليك وعلى سيدي رسول الله وعلى آله وصحبه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله السلام عليك يا سيدي يا رسول الله السلام عليك السلام عليك عبد العزيز. السلام على صدقك يا السلام عليك ابدا يا سيدي. اللهم صل على محمد يلا زاهر ليه؟ اللهم عود تفضل كده. حجي. ونعود الى ابناء وداعم يا سيدي. ماشي يا زاهر ليش واقف ليش؟